سلام les clients تاعنا، مرحبا بكم عندنا عند بازار. دخلنا لكم بيجاما تاع femme qualité الله يبارك تاع l'importation، prix تاعها 100. فيها les motifs بزاف في هذا ال motif، كل motif فيه les tailles تاعو، كل موديل شحال فيه les tailles. كان هذا الموديل شباب بزاف، ها هو كيف داير. هاي هنايا كيفاه تجي، هذه هنا تجي بالجيب، هاي منها بالجيب، هنا تاني يجي فيها الجيب بال col ب les boutons، qualité الله يبارك تاع l'importation. وفي هذا ال motif ثاني الزاوج، فيها بزاف تاع les motifs. هيا بيجاما تاع l'importation حاجة شابه، ال prix تاعها 100، هذه كاع ب100,000. هاي السروال تاعها كيف يجي، هنا تاني تجي بالجيب، هاي منها تاني يجي بالجيب بلاستيك، حاجة شابه، ال prix تاعها 100. هذه كاع منا manches longues، هاي منها كيف تجي، راه فيها ال saumon ثاني. ها هي كان هذه مرة كيف تجي، انا تبان غاية. ها هي منا في اليد كيف تجي، ها هي مرة البين كيف تجي مرة، ها هي مو قدام كيف تجي. prix تاعها 100 ب100,000. بيجاما حاجة شابة ب les tailles. ها هو السروال تاعها كيف يجي، هاي هنا تاني تجي بالجيب tissu تاعها coton qualité الله يبارك. هذه ال couleur هي هاي البيجاما كي دايرة. هاي هنا تاني كيما قلت لكم بالجيب، هنا من تحت كيفاه تجي بيجاما تاع l'importation qualité الله يبارك، prix تاعها 100. mais راه فيها بزاف les motifs، ما غاديش نقدر نوريكم كاع les motifs. فيها هذه bleu nuit، ها هو السروال تاعها كي داير. هذا السروال تاعها ما فيش جيب. كان هذه ثاني بالباب normal، كان هذه ثاني على الشابة. ها هو السروال كيف يجي، السروال تاعها يجي large، هاي هنا يجي بال cordon وكاع. ها هو بين السروال، ها هو السروال كيف يجي، السروال تاعها شباب، هنا فيه الجيب وكاع. المهم راه باقي بزاف، ما غاديش نقدر نوريكم كاع les motifs باش الفيديو ما يجيش طويل، غادي نجيب لكم غير هادي صوت. ها هي المهم بيجاما كاع راهي صون، ها هي بيجاما كي دايرة، هي بينها، هي من تحت كيفاه تجي، هنايا يجي فيها الجيب وكاع، prix تاعها 100. هنا ثاني بالجيب وكاع، prix تاع بيجاما 100,000. مرحبا بكم كاع عندنا. وهاد الروبه تاع سالي prix تاعها 100، هذه بعناها في رمضان عندي في 450، هذه خطره دخلت prix تاعها 150 150,000. روبه شابه بزاف، تجي deux pièces، فيها بزاف les motifs، les tailles فيها من العامين حتى 6 سنين. كاين هذا ال motif، هاي couleur تاع كاع شابين بالحزام، حاجة شابه، ال prix تاعها 150 150,000. اللي تبغي تبروفيتي عندك هذه روبه كي دايرة 150 150,000. راه فيها ال noir، هاي تجيب البروش كاع bleu grenouille. في هادو les modèles ثاني، هادو كاع فيهم 2 4 6، وين كاع ال prix تاعهم 150 mille. كاين هادو les modèles ثاني، هذا فيهم حتى 16، ولا فيهم حتى 12 عام. وين روبا شابه بزاف، prix تاعها الصور ديال راه كي موديل شباب بزاف. ها هو كيف داير، prix تاعهم 150 mille. تبغي هاهي بال sac وكاع، اللي تبغي تبروفيتي بال sac، هاهي بال broche، حاجة شابه، ال prix تاعهم هادو كاع 150 150. مرحبا بكم كاع عندنا. دخلنا gilet شباب بزاف، فيه 3 motifs، كل motif شافيه من couleur، les tailles شافيهم les tailles. هذه فيها 6 8 10، هذه فيها 3 couleurs، راه فيها ال saumon، ها هي couleur شابه بزاف، فيها ال marron كما وريتها لكم، وفيها هذه couleur ثاني شابه بزاف. هذه يجيبوا ال broche كاع prix تاعهم 150 mille، حاجة شابه. ها هما داك كيف داير، فيهم 2 4 6، شنو قلت لي؟ سمحوا لي، فيها 6 8 10. هاي كيف تجي، gilet شباب بزاف، فيها les tailles 6 8 10. كان هذا ال motif ثاني شباب، ها هو ثاني، هذا ثاني فيه les couleurs، ها هو يجي مريش وكاع les couleurs، فيهم ال marron marron، ها هو فيهم البيج، فيهم ال saumon. هذه ثاني فيها trois couleurs. شحال فيها des tailles؟ هذه فيها من 8 حتى 14. هذه في motif فيه من 8 حتى 14. وكان هذا ال motif ثاني شباب بزاف، ها هو، ها من كيفاه يجي. هذا ثاني فيه، هذا فيه من 6 حتى 14. هذا فيه بزاف تاع les couleurs، فيه quatre couleurs. فيه هذه ال couleur هاهي شابه، هاو من يجي بالسلسلة وكاع. وكان هذه ال noir تاعه، وفيه ال marron وفيه البيج. ها هو ال prix تاعه، شحال قلنا ال prix تاعه؟ قلنا 150، 150 الف، فيهم trois motifs. مرحبا بكم كاع عندنا ensemble promotion، شما تاع l'affaire تاع l'affaire، prix تاع دار 150 mille. ensemble شباب بزاف ب la jupe، هاي الجيبه تاع كيفاه تجي. ensemble حاجة شابه، لبسته هنا تاع شابه تاع هذا الوقت. prix تاعها راه تاع promo، prix تاعها داير 150 mille. les tailles فيه 2، 4، 6. هو ensemble حاجة شابه، يجيب الجيبه، لبسته شابه بزاف. فيها هذيك couleur الزوجه، راه فيها هذيك couleur ثاني، couleur شابه. ensemble حاجة شابه، ال prix تاعها 150 mille. مرحبا بكم كاع عندنا. ها هو كيفاه يجي، ها هو الجيبه تاعه. هذا ثاني كيفاه يجي. les tailles فيهم 2، 4، 6. ها هو ensemble حاجة شابه، اللي تاعها داير 150 mille. مرحبا بكم كاع عندنا. السلام عليكم تاعنا، مرحبا بكم عندنا عند بازار قلعة خرون. هادو les ensembles ثاني prix تاعهم l'affaire تاع l'affaire، prix تاعهم 150 mille. ensemble شباب بزاف، 3 pièces. ها هو يجيب هادي، يجيب الشيميز، يجيب الجيبه. ensemble حاجة شابه، كان prix تاع شباب بزاف، prix تاع 150 mille. هاي الجيبه تاع كيفاه تجي، فيه بزاف تاع les couleurs. les tailles، شحال فيه les tailles؟ هذا فيه 8، 10، 12. فيه les tailles 8، 10، 12. ها les couleurs، كان ال saumon foncé، فيه ال bleu، marron، ال vert، فيه البيج. هاي ال marron تاع شابه بزاف. les tailles 8، 10، 12. ensemble حاجة شابه، ال prix تاعه تاع solde، prix تاع 150. مرحبا بكم كاع عندنا.